وإني قد سمعت هذا الحديث عن نحو 200 عالم من علماء الدنيا ما بين علماء الحرمين ومصر والشام والمغرب والهند واندونيسيا وغيرهم، وهو أول حديث سمعته من كل واحد منهم. ثم هؤلاء 200 منهم من كان عمره 180 وذلك في اندونيسيا، ومنهم من كان عمره 170 وذلك في مصر، ومنهم من كان عمره أيضا 160 وذلك في طنطا في مصر، ومنهم من كان عمره 120 وذلك في المدينة المنورة، منهم السيدة أمة الله بنت الشيخ عبد الغني الدهلوية المدنية. الحاصل المشايخ الذين سمعت منهم هذا الحديث على شرطه مسلسلا بالأولية الحقيقية نحو 200. ثم هؤلاء 200 قال بعضهم في الرواية: حدثني به شيخي فلان وهو أول حديث سمعته منه، أو يقول وهو أول. والبعض الآخر يقول: أخبرني به شيخي فلان وهو أول. وفريق ثالث يقول: سمعته من شيخي فلان وهو أول. وهكذا هؤلاء المشايخ 200 قال هذه المقالة، ثم عن شيوخهم، وشيوخهم كذلك قالوا هذه المقالة عن شيوخهم، هكذا.